باش نكونوا واضحين. حتى أمرئ هذه الفكرة بأكثر مرونة وبأكثر سهولة، تسمحوا لي غادي نستعمل أو سوف ألتجئ إلى الدارجة. يوم 12 سبتمبر سي الطوجني قال لنا وما فيهم أنا غادي نعرض عليكم على واحد الزردة كبيرة تنتا معروض فيها التوربو، فيها الصومون عام سيدي، وفيها الحوت، وفيها جميع أشكال الأسماك. مولاي هشام خرج 300 مليون دولار بموثق وموجب أمر بنكي. طيب احنا جينا الزردة ما غادي نلقاو والو، غادي يقول لنا السي الطوجني ايوا ما كاينش هاد الحوت، ولكن انا غادي نوكلكم السردين مقلي وغادي نوكلكم غلاله، ما عندنا مانع. يورينا السلعه ديالو، ما عندنا مانع، لان نحن ملحين على الشفافيه والراي العام كما يقول السي الطوجني، وهنا اسانده في هذا الراي. الراي العام محق ويستحق ليعرف الحقيقه، كل الحقيقه والا الحقيقه. فلا بد للمجتمع ان يحميها لتؤدي مهمتها. وما هي هذه المهمه؟ المهمه البيداغوجيه، مهمه تحسيس الراي العام، مهمه رسم افاق للمجتمع، حصانه المجتمع، المساءله للمجتمع السياسي، المحاسبه لما هو سياسي وفي الشأن السياسي. وحتى نتمكن بتحقيق هذه الأهداف ينبغي أن نحمي حرية التعبير، والطريقة التي نحميها وهو باحترام أسس المهنة. وجزء لا يتجزأ من أسس المهنة هو أخلاقية المهنة.